السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم في محاضرة النهاردة عن ال DNA damage والريبير. DNA damage يعني ايه DNA damage؟ ده damage بيحصل في الموليكيول بتاع ال DNA، وده أي error ممكن يحصل سواء during replication. وانا بعمل replication ممكن احط بيز بالغلط اللي يصلحها لي proofreading system، لكن مش كل الاخطاء اللي بتحصل او الايرورز اللي بتحصل يقدر يصلحها proofreading system، فبيطلع لي في النهاية errors. كمان ممكن يحصل الايرور ده منين او الدمج ده يحصل منين؟ من environmental factors زي radiations، زي chemicals ممكن نتعرض لها تعمل لنا الدمج. ايه هي ال causes of DNA damage؟ ممكن تكون زي ما قلنا chemicals. الكيميكالز دي ممكن تغير شكل او structure of certain bases، زي ممكن تعملي دي امينيشن، اعمل دي امينيشن للسيتوزين يطلع لي يوراسيل، واليوراسيل ده مش موجود، دي بيز مش موجوده في الدي ان ايه، فيبقى كده انا غيرت وعملت دامج في الدي ان ايه structure. ممكن كمان radiating factors، والradiating factors بنعمل لها classification according to هي non ionizing radiation ولا ionizing radiation. ال ionizing radiation مشهورة جدا الاكس راي irradiations، ودي بتعمل لنا نوع من الدمج اسمه الدبل ستراند بريكس. وفي عندنا نوع تاني اسمه non ionizing radiation، ودي اللي بتسببها الالترا فايولوت irradiations، ودي بتؤدي الى تو بايرميدين بيزز جنب بعض adjacent لبعض، يحصل بينهم بوند وهم على نفس الستراند، فبنسميها بتعمل fusion of adjacent pyrimidine bases، وده abnormal. وقت لما هيكون بعمل ريبليكيشن على الستراند اللي حصل فيه البيرميدين بيزز، بقى لقى البوليميريز بيرميدين بيزز معمول لهم فيوجن او دايمرنج، يوقف الريبليكيشن وما يكملش. طيب الدمج ده هل هو عندي حاجة تصلحه فيبقى عملت له ريبير، يبقى ما عنديش اي مشكلة في الخلية. لكن لو الدمج ده فضل وما تصلحش وبقى عبارة عن permanent damage، البيرمننت دامج ده هيظهر لي في الخلية او هيظهر لي في الدي ان ايه في صورة ميوتيشنز. الميوتيشنز دي هتخلي الخلية كلها مش عارفة تتحكم او تعمل كنترول في النورمال بروليفريشن بتاعها. الميوتيتد سيلز دي ممكن تقلب جدا لكانسر سيل. طيب ايه هو الدي ان ايه ريبير؟ المفروض دي الميكانيزم اللي بنصلح بيها اي دامج بيحصل في الدي ان ايه، واحنا عندنا في الهيومنز فيري efficient repairing system بيصلح اي دامج بيحصل في الدي ان ايه. هل في حاجات بتعمل اسكيب من الريبير سيستم؟ يس، وبالتالي بتظهر في صورة ميوتيشنز. الريبير ده بينفولف ايه او بيشمل ايه؟ بينفولف حاجتين: الريموفال اوف الدامج، المكان اللي فيه الدامج ده هشيله، او الدامج بارت اوف الدي ان ايه هشيله، اعمل له ريموفال، وبعدين اعمل ريبليسمنت للدامج بار ده، احل مكانه بنورمال دي ان اي بارت او نورمال سيكونس اوف الدي ان اي، وبالتالي انا صلحت الدامج. الريبير ده ممكن يحصل في اي وقت من اوقات السيل سايكل بتاعه الخليه. هو طول الوقت احنا عارفين البروفريدنج بيحصل during الريبليكيشن اللي بتحصل during الاس فيز من السيل سايكل، لكن كمان ممكن يحصل الريبير during التشيك بوينت الثانيه اللي بتبقى موجوده في الجي 2 فيز من السيل سايكل. طيب ايه انواع الريبير؟ احنا عندنا 4 types of repair. هنبدا بالميس ماتش ريبير. during وانا بعمل الريبليكيشن ممكن المفروض انا عندي سيكونس من البيزز على تمبلت ستراند، بعمل كومبلمنتري ليها على الستراند التاني اللي انا ببنيه. ممكن وانا بحط بيز يطلع لي ان انا المفروض جي احط قصادها سي، احط بيز مختلفه. البيز المختلفه دي المفروض البروفريدنج سيستم يجي يصلحها لي، لكن اللي هيسكيب البروفريدنج اكتيفيتي وتفضل البيز الابنورمال اللي انا حطيتها مش مع البيز بيرنج ميكانيزم اللي انا ماشيه عليها، ده يطلع لي حاجه اسمها الميس ماتش او البيزز الابنورمال الميس ماتشد. فاللي بيصلح الحكايه دي بيبقى الميس ماتش ريبير. طيب يبقى انا هيطلع لي واحده بس ميس ماتشد بيز؟ لا، ممكن يكون واحده او اكتر من السيفرال بيزز اللي حصل فيها الميس ماتش. الريبير اللي بيصلح الايرور اللي حصل ده او الدمج اللي حصل ده اسمه الميس ماتش ريبير.
الميس ماتش ريبير بيبقى ميدييتد بمجموعة من البروتينز هي اللي هتريكوجنايز وهتتعرف على الايرور اللي حصل، اسمها المات بروتينز. والمات بروتينز دي موجودة في البكتيريا، انواع معينة من البكتيريا، وكورسبوندنج ليها في مجموعة من البروتينات التانية موجودة عندنا في الهيومنز بتشتغل بنفس الميكانيزم. بيعملوا ايه المات بروتينز؟ هي مجموعة من البروتينز المختلفة. أول حاجة هتايدنتيفاي الستراند اللي حصل فيه الميس ماتش، بعد كده تبتدي تعمل الريبير. طيب أول حاجة هنعمل ايدنتيفيكيشن، هقرأ الستراند الصح، هتعرف على الستراند الصح، وهتعرف على الايرور اللي حصل في الميس ماتش في الستراند اللي حصل فيه الدمج. هنا ده النورمال، عرفت ان الجي المفروض يبقى قدامها سي، لقيت قدامها تي، يبقى ده الميس ماتش. طيب يبقى انا اول حاجه عندي بروتينز هتتعرف على الايرور، ادي الايرور اللي حصل في بروتينز، مجموعه من الماتس بروتينز دي هتيجي تتعرف على الايرور. بعدها هيجي اندونيوكليز انزيم هيجي يعمل الكات، هيعمل الكات عند المكان اللي انا هقطع عنده اللي هيبقى involving الميس ماتشد نيوكليوتايدز. نبتدي نشيل بعد ما قطعت بالاندونيوكليز يشيل النيوكليوتايدز اللي هي فيها الميس ماتشد، ومش بس بيشيل الميس ماتشد بس اللي قصادها، لا هو كمان بيشيل مجموعة من النيوكليوتايدز تاني ممكن قبلها وبعدها. وبعدين يجي يملى الجابس، يفل الجابس دي البوليميريز 3 دي ان اي بوليميريز انزيم. يستخدم، هيريلاي على مين؟ هيريلاي على السيستر ستراند اللي هو النورمال از انه تمبلت، وبعدين يجي يربط الجزء اللي انا بنيته مع الجزء الاصلي من الستراند بالدي ان اي لايجيز انزيم يبني لي الفوسفوداي استر بوند. طيب ادي برضو شرح تاني او صورة تانية بفيجر تاني بيوضح الميس ماتشد ريبير، وماشي بنفس الطريقة. هيديتكت الريبير وبعدين يكسايز الجزء اللي فيه الميس ماتشد بيز او نيوكليوتايد او نيوكليوتايدز، ممكن تكون واحدة ممكن تكون اكتر، وبعدين نعمل ريبليسمنت بالبوليميريز، وبعدين اعمل لايجيشن او سيلينج باللايجيز انزيم. النوع التاني نيوكليوتايد اكسجين ريبير، وده الريبير اللي بيصلح الدمج اللي بيحصل نتيجة النون ايونايزنج راديشن او الاكسبوجر تو النون ايونايزنج راديشن اللي هي الالترا فايولوت irradiation. الالترا فايولوت irradiation لما بنتعرض ليها بتعمل نوع من الدمج اللي اسمه الثايمين دايمرز، اللي هي بتعمل covalent bond ما بين تو بايرميدين بيزز adjacent لبعض على نفس الستراند، فبتعمل لي حاجه اسمها التي تي دايمر او ثايمين دايمرز. الدي ان اي ريبليكيشن ميكانيزم لما يجي يكمل على الدايمرز لو او لما يقراها يقوم عامل ارست للريبليكيشن. نيوكليوتايد اكسجين ريبير هيتعرف على الدايمر او لما دي وهي موجوده تي تي من غير اي راديشن تتعرض للراديشنز، يقوم يحصل ما بينهم كوفيلنت بوند، فما يحصلش البيس بيرنج مع الاوبوزيت ستراند اللي المفروض يحصل في الطبيعي، بل بالعكس عملوا بينهم وبين بعض. طيب النيوكليوتايد اكسجين ريبير هحتاج ايه علشان اصلح الديفكت اللي حصل ده؟ الالترا عندي بروتينز معينه اندونيوكليز معين الترا فايولوت سبيسيفيك اندونيوكليز هيريكوجنايز الدايمر، بعد كده هيقطع السيجمنت من الدي ان ايه اللي فيها الدايمرز اهو، هيتعرف على الدايمر وبعدين يعمل اكسجين للجزء اللي فيه اللي بيحتوي على الدايمر، وبعدين هاجي اجيب البوليميريز واللايجيز يعملوا فيلنج للجابس ويربطوا التو اندز مع الجزء النورمال. النوع الثالث من الدي ان اي ريبير اسمه البيز اكسجين ريبير، وده دي ان ايه ايه الدمج اللي هيصلحه البيز اكسجين ريبير؟ اسمه الدمج هيصلح حاجه اسمها البيز التريشنز، وهنا بيحصل تشينج في بعض البيزز اللي موجوده في الدي ان ايه، وده ممكن يحصل لوس سبونتينيوسلي، يبقى النيوكليوتايد تفقد البيز بتاعتها، وده بيحصل طول الوقت. الحاجه الثانيه انه بيز بقت ابنورمال، البيز مثلا حصل لها دي امينيشن بانزيمز دي امينيتنج او الكيليتنج فاكتورز او اي كيميكالز تعمل لها الكيليشن او دي امينيشن او ميثايليشن، او ممكن يحصل كمان بنايترايتس او نيتريت او نيتريك اوكسيد اللي بيطلع او نيتروزامينز اللي بتطلع طول الوقت في الخليه از من النيترس اسيد، ودي طول الوقت بتتكون في الخليه، ودي بتعمل دي امينيشن للسيتوزين وبتطلع لي ابنورمال بيز. طيب هصلح الكلام ده ازاي؟ دلوقتي انا عندي بيز بس هي اللي ابنورمال في النيوكليوتايد دي،
يبقى انا عندي الجي موجوده في نيوكليوتايد اللي هي عامله بوند مع اللي حواليها، المفروض في نفس الستراند المفروض تعمل بيرنج مع الاوبوزيت مع السي، هي قصادها بيز ابنورمال. يبقى انا اول حاجه هعملها ان انا هتعرف على البيز الابنورمال، النيتروجينوس بيز الابنورمال اللي فيها الدمج، هتعرف عليها بحاجه انزيم اسمه دي ان اي جلايكوزايليز انزيم، وهيقطع البيز دي. طيب يجي بعد كده الاندونيوكليز انزيم هيتعرف على الباقي من النيوكليوتايد دي اللي هو ايه، اللي هو الشوجر والفوسفات، فيقوم قاطعهم يعمل لهم كليفج. بعد كده هيجي البوليميريز انزيم يفيل الجاب واللايجيز يربط، فيبقى انا كده صلحت البيز الابنورمال اللي ظهرت عندي بالبيز اكسجين ريبير. دبل ستراند بريك ريبير ده اخر نوع من انواع الريبير اللي موجوده عندنا في الدي ان ايه، بتصلح نوع معين من الدمج. والدبل ستراند بريكس دي بتصلح الدمج اللي بيحصل نتيجه التعرض للايونايزنج راديشن زي الاكس راي او اوكسيديتيف فري راديكالز بتطلع طول الوقت في اي نيوكلييتد سيل فيها ميتوكوندريا، طول الوقت بتطلع فري راديكالز، اكسجين فري راديكالز، بتعمل نفس نوع الدمج اللي هي بتعمل قطع في التو ستراندز من في مكان معين من الدي ان ايه، او انه يتعرض لكيموثيرابيوتيك دراجز برضو ممكن تعمل نفس القطع او البريك في الدي ان ايه. طيب الدبل ستراند بريك ريبير بيبقى عباره عن ايه؟ عندنا تو تايبس من الريبير. ريبير منهم بيبقى ريلاينج على كروموزوم سليم، فبيقرا السيكونس على الكروموزوم السليم وبيعمل قصاده على الكروموزوم المقطوع او على الدبل ستراند من الدي ان ايه المقطوع، فبيربط على وهو بيريلاينج على نورمال سيكونس، وده بنسميه الهومولوجس ريكومبينيشن. النوع الثاني من الدبل ستراند بريك اللي هو مش بيريلاي على اي حاجه، هو بيجي على التو كات انس ويعمل لهم جويننج، سمبل جويننج ببعض من غير ما يشوف النورمال سيكونس كان ايه، او يريلاي على النورمال سيكونس دي المكان اللي اتقطع ده كان شكله عامل ازاي، وبالتالي هنا بيبقى يزيد الريسك بتاع الميوتيشن، وممكن وده بيحصل في اي وقت من عمر الخليه. اما الهومولوجس ريكومبينيشن ده بيريلاي على الكروموزوم الصحيح، ويبقى الكروموزوم التاني حصل فيه الدي ان ايه بريك في التو ستراندز، فانا هقرا هيبقى في مجموعه من الانزيمز هتيجي تقرا الستراند الصح بالظبط، تملى الجاب اللي حصلت او البريك اللي حصل بنورمال سيكونس، ده بنسميه الهومولوجس ريكومبينيشن، وده بيحصل في الهومولوجس كروموزومز، الكروموزومز اللي شبه بعض. طيب هل ده هيحصل في اي وقت من حياة الخلية؟ لا، ده هيحصل بس في الاس فيز لما هيبقى فيه تو هومولوجس كروموزومز، او في التشيك بوينت الثانية اللي هي الجي 2 فيز، قبل لما الخلية تعمل ميتوزز وكل واحد من الكروموزومز دي يروح لخلية. طيب يبقى انا هعمل ريلاينج على السيستر كروموزوم، فيبقى غالبا مش هيحصل اي لوس من الدي ان ايه، لان عندي تمبلت بريلاي عليه، فبريبليس اللوس دي ان ايه بيزز سبيسيفيكالي شبه الكروموزوم الثاني الصحيح. الديفكت في الهومولوجس ريبير ديو تو ديفكت في البروتينز اللي هي هتيجي تصلح لي الريبير ده، لو حصل فيها ديفكت هينتج عنه ديفكت في الميكانيزم كلها بتاعه الريبير الهومولوجس ريبير، وبالتالي يحصل لي مشكله في الخليه دي، لانها حتى لو حصل ديفكت مش هتقدر تعمل الريبير. مجموعه من البروتينات اللي هي بتعمل ليها رول في الهومولوجس ريبير زي البراكا 1 والبراكا 2، ودول لو حصل فيهم اي ابنورماليتي نتيجه ميوتيشنز في الجينز بتاعتهم اللي بتطلعهم، يقوم يزود لي الريسك عند الناس الفيميلز دي بالذات، ريسك اوف بريست كانسر والاوفيريان كانسرز. الدي ان اي ريبير والهيومن ديزيزز، ايه علاقه الدي ان اي ريبير سيستم بالهيومن ديزيزز؟ امتى ممكن يظهر لي ديزيز يكون سببه مشكلة في الريبير سيستم؟ ممكن ميوتيشنز تظهر في الجينات المسؤولة لما يحصل ميوتيشنز دي في الجينز اللي مسؤولة عن حاجة من الاثنين اللي هما البروف ريدنج سيستم أو الريبير بروتينز. هنا هي associate with hereditary mutations بتورث، وبالتالي ممكن تظهر في صورة كانسرز. الكانسرز دي بتبقى hereditary وبترانز in families. فور اكزامبل عندنا مثالين مشهورين جدا بيبقوا نتيجة ديفكت في الريبير سيستم زي الهيريديتري نون بوليبوزيس كولوريكتال كانسر. ده كولوريكتال كانسر ما بيجيش عارفة اون توب
of familial polyposis coli. ده اشهر هيريديتري بيجي عليه كوليكتور كانسر، انما ده نوع تاني من الهيريديتري بيبقى مش on top of polyps، فبنسميه هيريديتري non polyposis colorectal cancer اللي هو اللينش سيندروم. الكانسر ده بيبقى نتيجة ميوتيشنز في الجينز اللي مسؤولة أو بتنكود بروتينز معينة أنا محتاجاها في الميس ماتش ريبير، اللي هم مجموعة المات بروتينز. بالتالي الجينز بتاعتها اسمها المات جينز، مش هتبقى مظبوطة البروتينز دي، فمش هيحصل الميس ماتش ريبير، وبالتالي الميس ماتش بيزز اللي هتكون حصل او الدمج اللي هيكون حصل في الدي ان ايه مش هيبقى ريبيرد في الخليه، وبالتالي يظهر السندروم ده وبيبقى عباره عن كانسر في الكولون. في ديزيز تاني او هيريديتري ديزيز كانسر تاني بيحصل اسمه زيروديرما بيجمنتوزم، وده بيبقى الناس دي بتبقى فيري سنسيتيف للالترا فايلوت لايت. احنا عارفين الالترا فايلوت لايت ممكن يعمل لي النيوكليوتايد اكسجين ريبير، اصلحه بالنيوكليوتايد اكسجين ريبير باثواي، لانه بيعمل لي نوع من الدمج اللي سميناه ثايمين دايمرز، ومش هعرف اصلح ثايمين دايمرز فيطلع لي الديزيز ده. لما يبقى في مشكله في الريبير اللي هو اللي اسمه النيوكليوتايد اكسجين ريبير، الناس دي اول لما تتعرض للالترا فايولت راديشنز بيعمل لها فيري اكستنسيف دامج، وبيظهر في صوره الزيروديرما بيجمنتوزا. ودول بيبقى عندهم sunburns مجرد لما يتعرضوا للسان لايت within few minutes يبتدي يظهر السانبيرن، وده العيان اللي عنده زيروديرما بيجمنتوزا. كده احنا خلصنا الانواع الدي ان اي دامج، وعرفنا الريبير اللي بيصلحها في محاضرة الدي ان اي دامج اند ريبير. شكرا.